سلام, j'espère que vous allez bien. إلا هادي la première fois تفرجوا la vidéo تاعي, n'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager. جبت لكم اليوم la recette تاع هاد le gâteau au chocolat. Donc وصفه سهله، بالخف توجد وبمكونات اقتصاديه، ما فيها لا بيض. Donc الناس اللي عندهم une allergie aux œufs ولا حساسيه للبيض، هاد الوصفه ليكم، و même الناس اللي ما يكونش عندها البيض في الدار، هاد الوصفه تانيك تولمكم. تفرجوا la vidéo حتى التالي باش تعرفوا على la recette. Donc نجيبو un bol، نعملو فيه 270 غرام تاع الحليب ولا مليلتر تاع الحليب، نزيدو له 80 غرام تاع الزيت ولا ما يعادل 9 ملاعق كبيره تاع الزيت. انا عبرت لكم بالملعقه للناس اللي ما عندهمش ميزان. نزيدو 150 غرام تاع السكر ولا 8 ملاعق كبيره، كم معمرين مليح كما راكم تشوفوا. نزيدو رشه تاع الملح، نخلطو مليح المكونات باش يذوب شويه هذاك السكر. وعندنا 200 غرام تاع الفارينه ولا ما يعادل 10 ملاعق كبيره. نزيد 30 غرام تاع الكاكاو ولا 2 ملاعق كبيره مملوئين مليح. نزيدو paquet ونص تاع الخميره الكيميائيه، وكامل هاد المكونات نغربلوهم bien sûr باش ما يكونش عندنا حبيبات في الخليط ولا les grumeaux. Donc انا هاد النواشف زدتهم على زوج تاع المرات. نكملوا الكميه تاع الكاكاو ونزيدو نكملوا الكميه المتبقيه تاع الفارينه. نخلطوا le mélange مليح حتى اللي ما يقعدوناش كامل les grumeaux. وهنا مور ما الخليط تاعي وجد، نجيب un moule فيه 22 سنتيمتر، عملت له papier cuisson من التحت ودهنته بالزبده، نعملو يطيب على four يكون سخون على درجه حراره 180. انا رفد مني 40 دقيقه. Donc كي تعملو خدمي ولا تعملو cure-dent يخرج ناشف. هنا نحي الكاطو تاعي من ال moule. Donc انا فوت هكذا بالخدمي ولا بالسكين، ونعمل الكاطو على une grille ونخليوه يبرد مليح. Donc انا نتخلص من papier cuisson اللي راه عندي من تحت. نخليو الكاطو يبرد complètement. هنا نخدمو ال glaçage اللي نكلاصيو به ال gâteau. Donc انا عملت 100 غرام تاع la crème fraîche مع 100 غرام تاع ال chocolat. Donc الا la crème fraîche ما كانتش عندكم متوفره، عملوا 80 غرام تاع الحليب مع 100 غرام تاع ال chocolat. Donc الحليب يكون سخون والشوكولا تكون دايبه وخلطوهم. انا ميكسيت la ganache بال mixeur باش تجي lisse و brillante. Donc نكلاصيو الكاطو. وهنا زدت زينت بخطوط تاع la ganache اللي بقات لي. Donc التزيين يقعد على حساب الاختيار وعلى حساب الذوق تاع كل واحد فيكم. مور ما تكملوا التزيين، خليو هذاك ال glaçage يزيد يتماسك مليح والكاطو تاعكم يزيد يبرد. Donc هو هذا ال gâteau au chocolat بعد ما وجد. ان شاء الله la recette تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، وانا نقول لكم الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله.